جميل قوي يا امور. والله ودخلت التاريخ يا نيشان، كان سقفك ميه دياب. خرب عليك يا اختي، مفيش زي عندنا ايه في مصر كده. انت عارفه لو في زي في مصر وكتابي لا كنت كل يوم اقعد اكرش عليه. ده غسيل وسنين ويا ماما جايه حاضر. غسيل سنه ابن الكلب 52 سنه. 52 سنه ايه؟ دول 52 حصان. ماشي. عارفه يا بنتي يا منار، شاروخان ده لو نزل مصر والنبي ياسمين عبد العزيز هتجري وراه. على فكره يا جماعه شعره غير طبيعي. يا لهوي على شعره. يا بابا تعالى بس يا بابا بيت في التلفزيون. بابا ايه؟ بابا ايه بقى؟ بابا بيعشق شاروخان. شاروخ يا بابا، شاروخ يا بابا. قال لي شاروخ يا لهوي. يطلع من مخي شاروخ. والله انتوا ممحين كلكم. بس يا وحشه متغاظه منه انت يا بايره. يا بايره يا لهوي يا ده شبه ايه ده اللي حصل دي عليك؟ ايه ده؟ بتمسكوا التاريخي؟ النبي دي وحشه ومعصعصه كده يعني كده. تعالي اتفرجي عليا يا اختي. لما كنت عندي 25 سنه كنت عامله ازاي؟ وريكم كنت بوقف الماسك دي كله على رجلي. تعرفي ان في واحد شبه شاروخان كان عايز يعلقني، بس انا على فكره ما رضيتش. ايه ده؟ شعر حرير جمل راكب جمل. يا اختي انا كل اليومات كده ولا شنو بس هو اللي كده؟ شنو ده موز زي يا اختي. يا لهوي 5 اموال. 5 ايه؟ 20 اموال عليك يا شاروخ. شاروخ الهند. انت الهند. ايوه يا بخت مراته دي، يا بختيها. ما اعرفش ازاي يا اختي كده بتخرجني من البيت. ده خاطي. ايه؟ خاطي ايه يا اختي؟ ده متجوز ومخلف. هتلاقيه مخلف قلت ايه؟ طب انت عارف شاروخان عنده كام سنه؟ عنده كام سنه؟ كام انت تقولي؟ عنده 52 سنه. شاطره. ده شاروخ ده العيش يا بنت. انت معايا بقى الحصان ده. يا بنتي سوريا بنتي يا بنتي مهدالي لسه قايله 52. خرابي دول 50 ده 250 حصان. بليز. سوري. اخسر عليك يا رامز. يا رامز بجد وحش ده يتضرب ده بس. على فكره بقى يا رامز، احنا كلنا مخاصمينك. كبه اقول لك على حاجه يا رامز. في ايديك قوه ايديك قوه عليك سمر كل البلد وعليك سمر قلبه طيب عايزين قريب. اضربوا يا شباب، اضربوا يلا اديله بقى اهو. You're my victim. I should my security here. Sharukhn, please. Wait for some question. بص يا بنت عشان قلبه ابيض، والنبي عشان قلبه ابيض اللي ما رضيش يضربه. بصي اديله يا شاروخان بقى. كنت فيا بقى يا اخي. انت الاسطوره يا شاروخان. شايفه يا بنت؟ شايفه ضحكته حلوه ازاي؟ والنبي لو محمد رمضان كان موته.